المكياج الخليجي من أجمل أنواع المكياج. بعد الانتهاء من وضع أساس المكياج، ضعي البودرة تحت العينين حتى تستطيعي إزالة المواد التي ستقع من ظلال العيون. امرغي لون السمو أو البرتقالي الفاتح على كامل الجفن، وتأكدي من ألا يظهر حدود العين، ثم ضعي لون السمو الداكن والبني المحروق من الخارج إلى الداخل. أضيفي الأسود على الجفن العلوي ثم البني. بعدها ضعي الكحل الأسود تحت الجفن السفلي وداخل العين. أزيلي فائض ظلال العيون من حول العينين. أكملي مكياجك بالماسكارا وانهيه بأحمر الشفاه الزهري على شفتيك. بهذه الخطوات تتألقين بالمكياج الخليجي.